بالنسبة لي انا المغرب غادي يربح 3-0، وان شاء الله المقابلة غتكون هجوميه. كيف الركراكي؟ اليوم ان شاء الله متوقع الفوز المنتخب المغربي 2-0، اللي غيماركي فيها النصيري وزياش ان شاء الله. يا غنديرو 0-0 ونربحو في البينالتيات، يا غنديرو 2-1، وديما مغرب، ديما مغرب، واخا نخسرو ديما ناشطين. ان شاء الله اليوم كنشوف ان المنتخب المغربي قادر انه يربح. ان شاء الله غتكون ديالنا ان شاء الله النتيجه، وكنتمنى ان نصيري ماركينا جوج بيوت اليوم ان شاء الله تكون بالنسبة. السلام عليكم. بالنسبة للمقابله اليوم، كنتمناو فوز المنتخب المغربي. مقابله صعيبه، غتلعب على جزئيات صغار. فريق الاسباني فريق صعيب، فريق قوي، عنده تشكيله قويه، والمنتخب المغربي كنتمناو ليه الفوز. وليد الركراكي غيكون واضع خطه ديما مغرب. ديما مغرب. ان شاء الله الفوز المنتخب المغربي.